فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، يا حنان يا منان يا ذا الجلال، يا حنان يا منان يا ذا الجود. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، يا حنان يا منان يا ذا الجلال، يا حنان يا منان يا ذا الجود.